السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنكملوا في الموديل بيولوجي سيلولير، والفيديو د اليوم غنهضروا على لا تيوري سيلولير واللي هي النظريه الخلويه. عندنا 5 د الحاجات اللي غنشرحهم لكم. اول حاجه عندنا tous les organismes sont faits de petites unités. يعني شنو كيبغيو يقولوا؟ باللي جميع الكائنات الحيه مصنوعه من واحد الوحده صغيره. ثانيا toute cellule provient d'une autre cellule. principe de la division cellulaire. كل خليه مجه من واحد خليه اخرى. يعني كتكون عندنا واحد الخليه وكتبقى تنقسم وكتكونوا لنا بزاف د الخلايا. يعني كل خليه هي مجه من واحد الخليه اخرى تحت مبدا لا ديفيزيون سيلولير، الانقسام الخلوي. ثالث حاجه لا سيلول. من تشوفوا هاد اس هادي يعني سيلول، وملي تشوفوها فوق منها ار يعني سيلولير. لا سيلول c'est une unité vivante et l'unité de base de vivante. C'est-à-dire la cellule est une unité autonome capable de réaliser un certain nombre de fonctions nécessaires et suffisantes à sa vie. شنو كيبغيو يقولوا؟ باللي الخليه هي واحد الوحده حيه واساسيه للمعيشه. يعني سيتادير ولا اي ان الخليه هي واحد الكيان مستقر قادر باش يعمل واحد الاداء واحد العدد د الوظائف الضروريه والكافيه لحياته. رابع حاجه il y a individualité cellulaire. اللي قلت لكم ملي كتكون اس وفوق منها ار يعني سيلولير، ملي كتكون غير هذه ها هي يعني سيلول. il y a individualité cellulaire grâce à sa membrane plasmique qui règle les changes entre la cellule et son environnement. كيقولوا باللي كاين واحد الخصوصيه د الخليه. شكون كيحافظ لنا على هذه الخصوصيه؟ هو الغشاء لا ممبران بلاسميك، الغشاء السيتوبلازمي اللي كينظم التبادلات بين الخليه والبيئه ديالها، يعني سون فونكسيون الوظائف ديالها وإيسا ريبرودكسيون والتكاثر ديالها. لا هاي entre la cellule et son environnement، يعني بين الخليه بين لا سيلول الخليه et son environnement والوسط ديالها او البيئه ديالها. خامس حاجه la cellule referme ce forme d'ADN l'information nécessaire et son fonction et sa reproduction. خامس حاجه شنو كيقول؟ باللي الخليه كتحتوي على واحد الصوره ADN وهاد ADN هو اللي كيحتوي على المعلومات اللازمه باش تكاثر لنا الخليه. مهم نتوما ما تبقوش عاقلين على هاد الشيء كامل الا قالوا لكم عطيونا لا تيوري سيلولير، ولكن جبت لكم انا واحد التلخيص ديال لا تيوري سيلولير باش تبقاو عاقلين عليه في 3 د الجمل قصارين. ها هو التلخيص ديال لا تيوري سيلولير في 3 د الجمل بسيطه، الاولى والثانيه والثالثه. كيقولوا لنا tous les êtres vivants sont constitués en plusieurs cellules. يعني جميع الكائنات الحيه كتحتوي على بزاف ديال الخلايا. la cellule est l'unité de base de la vie. يعني الخليه هي الوحده الاساسيه للحياه. toute cellule provient d'une autre cellule. جميع الخلايا هي نتيجه واحد خلايا اخرى، بحال اللي قلنا اللي كيجيونا من لا ديفيزيون سيلولير اللي هو الانقسام الخلوي. يعني كتكون عندنا واحد الخليه كتبقى تنقسم الى عده خلايا. يعني الا شبرنا من ديك الانقسام خليه واحده وجينا رجعنا نفتشوا فيها اش غنجبروا، يعني كانت هي واحد النتيجه د واحد الخليه اخرى بقات كتنقسم لنا. دابا غنشوفوا شنو هو ايتر فيفون اللي هو الكائن الحي. un être vivant est un organisme doté de vie, ce qui signifie qu'il naît, se développe et finit par mourir. كيقول لك باللي الكائن الحي هو واحد الكائن يعني انه كيتولد وكيتطور ومن بعد كيموت في النهايه. وانا غنزيد نقربكم مزيان من هاد ليتر فيفون. باش نقربكم مزيان ليتر فيفون عندنا هنايا كاين 3 الاقسام. عندنا لي فيروس، لي بروكاريوت ولي زوكاريوت. لي بروكاريوت ولي زوكاريوت هما اللي غنشرحوهم في الفيديو اللي ماجي ان شاء الله. لي بروكاريوت بحال لي باكتيري ولي سينوباكتيري، ولي زوكاريوت بحال لي زانيمو فيجيتو شامبينيون.
وعندنا دو غرون تيب سيلولير، عندنا زعما نوعين كبارين ديال الخلايا. عندنا لي بروكاريوت سون نوايو، يعني كنعرفوا بلي اي حاجه ولا اي كائن حي كيكون عنده النواه، ولكن لي بروكاريوت الحاجات اللي كيكونوا ضمن لي بروكاريوت ما كيكونش عندهم النواه سون نوايو. ومن بعد غنتعمق لكم مزيان في لي بروكاريوت ولي زوكاريوت اللي هما افيك او موان نوايو او لا فغي نوايو، يعني كتكون عندهم واحد النواه. كما كنعرفوا كاع الحيوانات لي زانيمو عندهم نواه، النباتات عندهم نواه، لي شامبينيون عندهم نواه، ولكن لي بروكاريوت ضمن هاد لي بروكاريوت عندنا لي بكتيري كيكونوا بلا نواه، ولي سينوبكتيري كيكونوا حتى هما بلا نواه. هادو هما الاقسام ديال ليتر فيفون او الاقسام ديال الكائن الحي. بالحق في الفيديو اللي ماجي ان شاء الله غنزيدو نتعرفوا على لي بروكاريوت ولي زوكاريوت. ما بغيتش نطول عليكم في هذا الفيديو بزاف، عارفيني ما كنبغيش نطول وكنختصر ما امكن حيت هذا الموديل طويل بزاف. كما العاده اذا عجبكم لايك، ولا ما فهمتوش ولا ما عجبكمش ديزلايك، خليو لي واحد التعليق الا ما فهمتوش شي حاجه باش نعاودها لكم. وشكرا، وفيديو اخر ان شاء الله.